قناة أبو عمران المباركي تقدم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد وبيان أرادنا رمضان شريف الاستقبال الجديد كوري تاريخ فرا جيد خالدنا فري أربع كاسد زينك بالرايتاسي بشي بالاراج زيرات نور الله سبحانه وتعالى خصم خير والفجر وليال عشر زيرات إلو مدين لغورا كاسد بشي بالاراج حذر ما شطور بلا زيرات مدى قرآن نازلوي ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر زيرات جينو مدى رسول صلى الله عليه وسلم قولي لغاي ببيان تدروزا قوي قرأتين وصفره الله رعبادت قرأ وفندل تريد نواصري بالله الله رعبادت قرأ بالله بل رسول صلى الله عليه وسلم دينين مدراتين مدى اعتكاف بوي يلا ليلة القدر لطف بالله ليلة القدر مدى الله رعبادت قرأ بالله يلا راتبا بشبه الرج رسول صلى الله عليه وسلم فرمت دي من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ذلك ليلة القدر مدى تهجد نواصري قيام فري الله سبحانه وتعالى أدر دبديان وري اعتقاد قريري منانيوري أرى الله تصوف نيوته إبر الله سبحانه وتعالى تمام دون المقبول ديبو أطل الله خد بيان لا تبمد الله عباد القرو زينك لا تبمد الله عباد القجة إباية كيني ورعشي بصر عباد القجة فانصوف الله أكبر ترى تبخر راتم مدي فنك كي قرانتي جي خولي غريبو كنت رسول صلى الله عليه وسلم مدي تحروها في العشر الأواخر من رمضان تورى ليلة القدر لي تويسو تلات جريسو خوري رمضان شريف الأخيري دوش تاريخ الرأيت مدي أربعة سمة خدة التمسوها في العشر في الوتر تواري بل تبات جريسو أخير الرأيت رمضان شريف أخير الرأيت وتر الرأيت مدي بزور الرأيت مدي ويسو فإذا ليلة القدر با غرانت دي خل كي الرأيت مدي بزور الرأيت مدي وتر الرأيت مدي وبيان إراتين مدى الله رعباد الدرو كشش قرر الله رعباد قريب الله إلا تقضيب الله فلت بشي الله بالكوال بشي خير فابط وراء الله سبحانه وتعالى تكون التوفيق دك إلا تقضي الله صب الله على الله سبحانه وتعالى تكون القرب والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.